لأول مرة، اعتراف خطير يزلزل الفيفا، والمغرب يوجه ضربة قاضية لفساد الكاف. عاجل، فضيحة القرن في إفريقيا. الفيفا يتدخل وقرارات تاريخية غير مسبوقة تصدم الجميع. في البداية يا شباب، وقبل أي حاجة، خلونا نعطر فمنا ومجالسنا بالصلاة على الحبيب المصطفى. انزل فورا دلوقتي، اخبط اللايك المتين، اشترك في القناة لو لسه مش مشترك، وفعل جرس التنبيهات على الكل عشان يوصلك كل جديد وحصري في وقته. جاهزين للصدمة؟ اللي هتسمعوه النهاردة مش مجرد خبر رياضي عادي، ده زلزال حرفيا هيقلب موازين الكرة الإفريقية والعالمية. ملفات سرية بتفتح لأول مرة، واعترافات خطيرة جدا داخل أروقة الفيفا، وكواليس ممكن توصل لأول مرة في التاريخ لسحب ألقاب قارية وتغيير خريطة القارة السمراء بالكامل. إيه اللي بيحصل في الغرف المغلقة؟ وإيه السر وراء التحرك المفاجئ ده؟ كوباية الشاي بتاعتك وركز معايا للآخر، لأن التفاصيل دي هتصدمك بجد. في تطور مفاجئ وعاصف، وبمثابة زلزال يضرب جذور كرة القدم الإفريقية من الداخل، تشير التوقعات والكواليس إلى احتمالية تولي فوزي لقجع رئاسة الكاف مؤقتا حتى إجراء انتخابات مبكرة. القصة بدأت عندما حط فوزي لقجع، رئيس الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم، الرحالة في مقر الاتحاد الدولي لكرة القدم الفيفا بمدينة زيورخ سويسرية. ولكن المفاجأة الكبرى لم تكن في الزيارة نفسها، بل في الشخصية التي رافقته. لقد كان برفقته رئيس لجنة الحكام السابق في الكاف، أوليفييه سافاري كابيني. نحن هنا نتحدث عن زيارة سرية للغاية، غير معلنة مسبقا، محملة بملفات سوداء وشهادات حية من شأنها أن تفجر أكبر فضيحة تحكيمية عرفها تاريخ القارة السمراء. هل نحن على أعتاب قرارات تاريخية من الفيفا؟ وهل تتخيلون أن يصل الأمر إلى حد سحب لقب قاري من بطله؟ ولكن قبل أن نغوص في هذه التفاصيل المرعبة، لو كنت مغربياً وتتفق معي أن المغرب هو أعظم بلد في العالم، انزل فوراً واكتب في التعليقات ديما المغرب، ولا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس. دعونا نعود إلى المشهد المثير داخل زيورخ. التقارير الإعلامية الموثوقة تؤكد أن فوزي لقجع دخل مقر الفيفا وسط حراسة وإجراءات أمنية مشددة جداً، في زيارة أثارت عاصفة من التساؤلات والشكوك في كل الأوساط الإعلامية الإفريقية والعالمية. السر كله يكمن في مرافقه، أوليفييه سافاري كابيني. هذا الرجل الذي أصبح حديث الساعة بعد تصريحاته النارية التي كشف فيها عن وجود مستنقع من الفساد التحكيمي داخل أروقة الكاف. هذه الزيارة لم تكن أبداً مجرد بروتوكول والتقاط صور، بل هي حملة تطهير تحمل ملفات في غاية الحساسية، ملفات قادرة على تغيير وجه مستقبل الكرة الإفريقية بالكامل. وماذا حدث داخل الغرف المغلقة؟ استعدوا للمفاجأة. داخل قاعة الاجتماعات الكبرى والمغلقة، بدأ أوليفييه سافاري في تقديم شهادته الخطيرة والمفصلة أمام رئيس الفيفا جياني إنفانتينو شخصياً. سافاري فجر قنبلة من العيار الثقيل، مؤكداً بالدليل أن ما حدث في نهائي كأس إفريقيا لم يكن أبداً مجرد أخطاء بشرية عفوية من الحكام، بل كانت سلسلة مبرمجة من القرارات التحكيمية الكارثية والمثيرة للجدل، والتي طبخت لتغيير نتيجة المباراة النهائية بشكل متعمد. سافاري لم يتوقف هنا، بل كشف أن محاولته الشجاعة لكشف الحقيقة كانت هي السبب المباشر والرئيسي في إبعاده والإطاحة به من منصبه، مشدداً على وجود نظام كامل وراء الكواليس يحتاج إلى استئصال وإصلاح جذري داخل التحكيم الإفريقي. هذه الشهادة المدوية وضعت الاتحاد الإفريقي بالكامل تحت مجهر فيفا لأول مرة بهذه القوة والشراسة. ومن جانبه، وبدبلوماسية المحارب، أوضح فوزي لقجع خلال هذا الاجتماع التاريخي أن المملكة المغربية لا تبحث أبداً عن إثارة الفوضى، بل هدفها الأسمى هو إرساء قواعد العدالة الكروية المطلقة. لقجع ضرب على الوتر الحساس، مؤكداً أن الكرة الإفريقية لن تتقدم خطوة واحدة للأمام دون شفافية تامة في التحكيم، وأن هذه المهازل والأخطاء في المباريات الكبرى تلطخ سمعة القارة بأكملها أمام العالم. بلهجة حازمة قالها لقجع: نحن نريد الحقيقة، وإذا كانت هناك مخالفات وجرائم فيجب أن يتحمل المسؤولون نتائجها مهما كانت مناصبهم.
هذا التصريح الناري يعكس بوضوح التحول المرعب للمغرب ليصبح القوة الضاربة والمؤثرة الأولى في السياسة الرياضية الإفريقية. فكيف كان رد فعل إمبراطور الفيفا على هذه القنابل؟ جاني إنفانتينو كان يستمع بذهول واهتمام بالغ لكل كلمة وكل وثيقة تعرض أمامه، ووفقا لمصادرنا المقربة أمر إنفانتينو فورا بفتح تحقيق أولي وعاجل عبر لجنة النزاهة في الفيفا. إنفانتينو شدد بلهجة لا تقبل الشك أن الفيفا لا يتسامح أبدا مع الفساد، وأن أي تلاعب يجب أن يواجه بضربة من حديد وحزم شديد. وأضافت تسريبات في تصريحات غير رسمية أن القرارات القادمة قد تكون تاريخية إذا تم إثبات هذا التدخل غير الرياضي في نتائج المباريات. نحن نتحدث هنا عن احتمالية سحب لقب قاري. هذا الإجراء يعد من أخطر القرارات في تاريخ الساحرة المستديرة. خبراء القانون الرياضي يؤكدون أن هذا السيناريو المعقد نادر الحدوث جدا، ولا يلجأ إليه إلا في حال توفر أدلة قاطعة على التلاعب. ولكن دعونا نتفق أن مجرد فتح هذا التحقيق يمثل ضربة قاضية لصورة الاتحاد الإفريقي، ويضع الكاف أمام أسوأ وأكبر اختبار في تاريخه. الصحافة الأوروبية لم تقف صامتة، بل وصفت هذا الاجتماع بأنه زلزال إداري يضرب إفريقيا. الصحف الفرنسية تحدثت عن ملف أسود مرعب داخل الكاف، بينما الإعلام الإنجليزي أكد أن الفيفا يواجه اختبارا تاريخيا في مكافحة الفساد التحكيمي. العالم كله الآن يراقب، والضغط يتصاعد بشكل مخيف. وفي خضم هذه العاصفة، كيف كان الرد من الجانب السنغالي؟ في السنغال انتفض الاتحاد المحلي رافضا وبشكل قاطع كل هذه الاتهامات الموجهة، واعتبرها محاولة صريحة للتشكيك في إنجاز تاريخي حققوه. المسؤولون في السنغال صرحوا بقوة أن اللقب تحقق بعرق اللاعبين على أرض الملعب، وأن المغرب يجب أن يحترم نتيجة المباراة. الجماهير السنغالية اعتبرت أن القضية أصبحت حربا سياسية كروية، في الوقت الذي دعا فيه المحللون إلى الترقب وانتظار نتائج التحقيق الرسمي. أمام هذه المعطيات المتشابكة، وضع خبراء القانون الرياضي 3 سيناريوهات حاسمة. السيناريو الأول: إغلاق الملف بعد التحقيق دون توقيع أي عقوبات. السيناريو الثاني: فرض عقوبات قاسية وإيقافات تضرب حكاما ومسؤولين داخل الاتحاد الإفريقي. السيناريو الثالث وهو الزلزال: قرارات تاريخية تشمل إعادة النظر في نتيجة النهائي بالكامل، وهو السيناريو الأكثر إثارة للجنون ولكنه الأقل احتمالاً. هذا الملف الساخن قد يشعل صراعاً داخلياً مدمراً داخل الاتحاد الإفريقي بين معسكر الإصلاح ومعسكر الإدارة الحالية، وهناك مصادر تتحدث عن اتحادات إفريقية تراقب القضية بصمت، وقد تنضم قريباً جداً إلى مطالب التحقيق الشامل في التحكيم الإفريقي. إذن يا شباب، إحنا قدام معركة تكسير عظام حقيقية. ملفات سودة بتتفتح، تحقيقات شغالة، ودول عظمى بتتحالف. الكاف في أضعف حالاته، والمغرب بيقود ثورة حقيقية لتغيير مسار الكرة الإفريقية للأبد، ومدعوم بتحالف لاتيني مرعب. والسؤال المفتوح ليكم دلوقتي: هل تتوقعوا إن الفيفا فعلا يملك الجرأة وياخد القرار التاريخي ويسحب اللقب القاري؟ وهل التحالف المغربي اللاتيني هيقدر يقضي نهائيا على الفساد داخل الكاف؟ انزلوا حالا شاركوني بآرائكم وتوقعاتكم النارية في التعليقات. عايز أشوف رأي كل واحد فيكم في الزلزال ده. وقبل ما تقفل الفيديو، أمانة عليك ما تنساش تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم، وتأكد إنك خبطت اللايك، اشتركت في القناة، ومفعل جرس التنبيهات عشان تكون أول واحد يوصله كل الفيديوهات الجديدة. أشوفكم في فيديو جديد.